السلام عليكم، معكم دنيا البيضاوية. تحية لناس مراكش. كنضرب لكم موعد ان شاء الله نهار 12 هو اللي نهار السبت ان شاء الله عند المعلم عبد الله في سونطريز العالميه. وكنقول لكم ان شاء الله غادي تكون نايضه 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 شعبي. مرحبا بكم وتحية لناس مراكش كاملين، وكنموت عليكم، واحلى تحية من عند دنيا البيضاوية. رش رش سكاتك لالا سكاتك سيدي سكاتك لالا سكاتك سيدي سكاتك لالا سكاتك سيدي. واللي فاطمة حدادي ولدت هاو هاد عدا هاي هاي. رش رش سكاتك لالا سكاتك سيدي سكاتك لالا سكاتك سيدي سكاتك لالا سكاتك سيدي. واللي فاطمة حدادي ولدت هاو هاد عدا هاي هاي. السلام عليكم، معكم دنيا البيضاوية. تحية لناس مراكش. كنضرب لكم موعد ان شاء الله نهار 12 هو اللي نهار السبت ان شاء الله عند المعلم عبد الله في سونطريز العالمية. وكنقول لكم ان شاء الله غادي تكون نايضة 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 شعبي. مرحبا بكم وتحية لناس مراكش كاملين، وكنموت عليكم، واحلى تحية من عند دنيا البيضاوية. رش رش سكاتك لالا سكاتك سيدي.